والله يا جماعة شايفين ننوش، شايفينها، شايفينها. لما يكون انت مواليد ال90 وتاخذ من جيل ال2000، هيك بتكون النتيجة. شوفوها، الله وكيلكم لعبت أكثر من أولادها. لعبت أكثر من ميرو وسنود. وينها؟ شايفينها وينها؟ العمى ما عاد تنزل هاي، حسدتها. هاي هي، شايفينها؟ هيك لما تكون انت مواليد 90 وتاخذ ال2000 تنتهي باللعب. كتر خيرها عم تطبخ، كتر خيرها عم تطبخ لك. عم اقول له لما تكون مواليد ال90 وتاخذ ال2000، تاخذ تتزوج من مواليد ال2000، هيك النتيجة بتكون. والله لعبت أكثر من الأطفال. عم لعبهم. عم تلعبيهم. عفوا عفوا يعني أنا آسف. أنا من الخوف في حدا فوق صرخ لما نزلت أنا ومريم. إيه؟ عم صرخ وفكرت نزلوا وراي من الخوف، شلش كتفي والله. عملت هيك خفت على مريم. منيح هلا عضلات الجسم كلها بتتحرك، لسه السباحة أهم من هاي. هون أكثر شيء التركيز بيكون على الإجرين، الطلعة والنزلة وهيك، ولكن السباحة بقلب البحر بتحرك كل عضلات الجسم، جسمك كله بيتحرك، لكن حتى الأصبع على الإجر بتحرك. الله وكيل. هلا بنروح عليها بس ما بعرف هي مو هلا يمكن مش. ايه قبضاي روح ورجيني حالك عم تسبح هونيك هيك.